عام 1996 تقدمت الرسامة الشابة ماريا فارمر وشقيقتها الأصغر ببلاغ للمباحث الفيدرالية الأمريكية FBI تتهمان فيه الملياردير حينها جيفري إبستين بالاعتداء عليهما. كان من الممكن أن يعدل إبستين حينها عن هذا السلوك وأن يدفع التعويضات المناسبة للأختين فارمر، إلا أن إبستين كان له نهج آخر سينقذه هذه المرة، لكنه سيوقعه بعد ذلك. فقد عرف إبستين بالبلاغ، وبدلا من الاعتذار وتسوية الأمور مع فارمر، استمر إبستين في مساره من دون التفات لبلاغها مع تهديدها بشكل مستمر. هذه الخطوة من فارمر وليس من إبستين ستؤتي ثمارها بعد نحو عقد من الزمان. This is a major victory, not just for Annie Farmer and Kate and some of the others who spoke today, but also for the dozens of other victims. اختيار إبستين بالاستمرار في أفعاله من اعتداء واتجار في القاصرات بلا خوف من المحاسبة ولا من تحرك المباحث الفيدرالية بناء على ذلك البلاغ يتطلب معرفة تفاصيل حياته. في 20 من يناير 1953 ولد جيفري إبستين في ولاية نيويورك لأسرة من الطبقة المتوسطة. كان جيف أكبر الابنين في أسرة لم تعاني الفقر، كما لم تختبر الثراء. لم يكن في طفولة إبستين ومراهقته ما يثير الشكوك أو الفضول، سوى أنه كان بارعاً في الرياضيات. هذا الذكاء الرياضي سيكون مفتاح إبستين لحياة المال والأعمال. درس جيف في المدارس العامة إلى أن التحق بالجامعة التي لن يتخرج فيها. بعد فترة من دراسة الرياضيات والفيزياء ترك إبستين الجامعة عام 1974، ورغم أنه لا يحمل أي مؤهل جامعي التحق بمدرسة دالتون المرموقة ليصبح معلماً للرياضيات. لا أحد إلى الآن يعرف على وجه التحديد والدقة كيف حصل إبستين على هذه الوظيفة. من الآن فصاعدا سيكون هناك كثير من الأحداث في حياة إبستين بلا تفسير ولا توضيح، وستكون هذه الاستراتيجية التي سيعتمد عليها 45 سنة. كان إبستين يتمتع بكاريزما نادرة وجاذبية خاصة، إضافة إلى أنه لم يكن يحب الظهور العام رغم أنه يجيد بناء العلاقات. هذه الصفات ستكون العماد الأساسي الذي سيبني عليه إبستين إمبراطوريته. I have vacation homes in New Mexico, Palm Beach, New York, and Paris. في دالتون لم يشتكي أحد من المدرس الجديد إبستين الذي كان ودوداً للغاية مع تلاميذه واعتاد أن يعاملهم كصديق أكثر من كونه أستاذاً لهم. شكوى واحدة فقط من طالبة على مدى عامين، ولم تكن الشكوى أكثر من أنها لا تشعر بالراحة من معاملته لها، وطرد إبستين من المدرسة بعد عامين لسوء الأداء. فور طرد إبستين من المدرسة تلقى عرضاً من رجل الأعمال ألان جرينبرغ صاحب مؤسسة بير ستيرنز الذي كان ابنه وابنته من تلاميذ إبستين للعمل في المؤسسة. خلال سنوات عمله في بير ستيرنز أثبت كفاءة عالية، وكان مقرباً من عملائه الذين كان إبستين يقدم لهم النصائح المالية والاستثمارية ليس فقط كموظف في بير ستيرنز، وإنما بشكل شخصي، ما جعل علاقته قوية بهؤلاء الرجال ليعتمد إبستين بعد ذلك على هذه العلاقات. بعد 4 سنوات فقط من عمله في بير ستيرنز أصبح إبستين شريكاً محدوداً، لكنه بعد عام واحد فقط من هذه الخطوة طرد لمخالفته لقواعد المؤسسة. عام 1981 بعد أن ترك العمل في بير ستيرنز أسس إبستين شركته الخاصة التي كانت تعمل على استرداد الأموال التي نهبت من عملائه خلال عمليات التلاعب أو النصب. بوصلة إبستين الأخلاقية غير المنضبطة جعلته يقبل عملاء من المتلاعب بهم ومن المتلاعبين أيضاً. عام 1987 استطاع الوصول إلى رجل الأعمال ستيفن هوفنبرغ الذي ظل يطارده لأعوام منذ أن ترك العمل في بير ستيرنز. وكرجل يتمتع بذكاء كبير وقدرة خارقة على التلاعب بالبشر والسيطرة عليهم، إضافة إلى بوصلته الأخلاقية غير المنضبطة، كان إبستين غاية هوفنبرغ من الحياة في ذلك الوقت. هوفنبرغ كان يعمل على توسيع شركته من خلال مخطط بونزي، وباستخدام بيانات مالية كاذبة وصلت المبالغ إلى 460 مليون دولار.
مخطط بونزي، عملية احتيال استثمارية تدفع للمستثمرين الحاليين بأموال من مستثمرين جدد. كان إبستين يزيف الأصول ويدير الأوراق المالية ويتلاعب بأسعار الأسهم ويتاجر بها بشكل غير قانوني. لكن حين ضبط هوفنبرغ وحكم عليه بالسجن 20 عاماً لم يتفوه بكلمة واحدة عن إبستين، خوفاً من أن يلطخ إبستين سمعته وينجو من العقاب ويظهر بمظهر البطل. كان إبستين قد أخبره بأنه شاهد متعاون مع وزارة العدل الأمريكية وأنه يتمتع بحظوة لديها، وهذا الادعاء أنقذه من مواجهة أي تهمة. اعتاد إبستين الترويج في دوائره الخاصة بأنه عميل للاستخبارات المركزية الأمريكية CIA، وهو ادعاء لم تؤكده الوكالة أو تنفيه، لكننا سنعرف أنه كان يحمل عديدا من جوازات السفر بأسماء وبيانات مزيفة استخدمها لدخول عدد من بلدان العالم في الثمانينيات. ولن يكون هذا الادعاء الوحيد بشأن علاقة إبستين بأجهزة المخابرات عبر العالم. عام 1988 أثناء عمله مع هوفنبرغ أسس إبستين شركة جديدة لإدارة الثروات. كان إبستين انتقائيا في اختيار عملائه لدرجة أنه كان لا يقبل عملاء برأس مال أقل من $1,000,000، كما أنه لم يكن يتقاضى نسبة من الأرباح وإنما رسوم ثابتة بصرف النظر عن النتائج. لكن مع كل ذلك لم يكن لدى الشركة عملاء مشهورون سوى ليزلي ويكسنر صاحب مجموعة من العلامات التجارية. كان ويكسنر مشهوراً بأنه يدير استثماراته بنفسه وأنه لا يتنازل عن حق اتخاذ القرار لأحد، ومع ذلك وكل ويكسنر إبستين لمتابعة شؤونه المالية، ولم يعلم أحد كيف أقنع إبستين ويكسنر بالإقدام على هذه الخطوة. بين عامي 1991 و2006 يشرف إبستين على بيع أسهم ب$1,300,000,000 من أصول ويكسنر، الذي قال إن إبستين سرق من هذا المبلغ 46 مليوناً. هذه الشهادة من ويكسنر لم تصدر إلا بعد شهر من وفاة إبستين، رغم أن العلاقة بينهما انتهت عام 2007. بنهاية الثمانينيات وبداية التسعينيات أصبح إبستين نجماً في أوساط مشاهير أمريكا، وإن كان غير معروف للعامة فقد تملك إبستين في هذه الفترة أغلى المنازل في نيويورك، وكان أصدقاؤه من رجال السياسة والفن والأعمال لا يمكن حصرهم. كانت قائمة أصدقائه تتضمن أسماء مثل الرئيسين الأمريكيين بيل كلينتون ودونالد ترامب، والأمير البريطاني أندرو، ونجوم هوليوود مثل كيفن سبيسي وودي ألان وآخرين لا يمكن حصرهم. واحد من أهم أصدقاء إبستين في هذا الوقت القطب الإعلامي البريطاني روبرت ماكسويل. كان ماكسويل إعلامياً وعضو برلمان بريطاني رغم سوء سمعته، وقد سارت شائعات بأن ماكسويل كان عميلاً لأجهزة استخبارات أجنبية، وهو ما أثير عن إبستين أيضاً، حيث كان جزءاً من برنامج تجسس هدفه جمع معلومات ومواد وفضائح عن رجال بارزين في العالم لابتزازهم. ورغم أنه ليس هناك ما يؤكد أو ينفي علاقة إبستين بالاستخبارات، فإنه استخدم هذا الأسلوب وهو ما كان ضماناً لحمايته بقية حياته. نشأت بين إبستين وجيلين ماكسويل صداقة بداية التسعينيات عقب وفاة والدها روبرت، تطورت لتصبح خليلته وشريكته في التهم التي لن يدان بها إبستين. عام 1996 تلقت المباحث الفيدرالية الأمريكية FBI بلاغاً من رسامة شابة تدعى ماريا فارمر، كانت موظفة لدى إبستين وأختها آني التي كانت حينها في 15 من عمرها، يفيد بأن إبستين وماكسويل تحرشا واعتديا عليهما جنسياً. تلقت المباحث الفيدرالية البلاغ بمنتهى الجدية، لكن الأمر لم يتحرك خطوة أبعد من ذلك. لم يلقي إبستين ولا ماكسويل بالاً لهذا البلاغ بفضل شبكة العلاقات الواسعة والثروة الضخمة التي جمعها، والتي كانت تجنبه دائماً أي مساءلة أو اتهام. لم تجري المباحث الفيدرالية في هذا الوقت أي تحقيق في البلاغ المقدم من الأختين فارمر، غير أن إبستين من خلال شبكة علاقاته كان على علم بالبلاغ، لذلك اتصلت ماكسويل بفارمر وأخبرتها بأنها لم تعد آمنة على حياتها بعد الآن.
and never too late for there to be accountability. If you're someone who's experienced sexual abuse or exploitation and did not feel safe to report those crimes, or were not believed when you did, or were told that the perpetrators would not be held accountable, this is for you. There's still a lot of work to be done on this issue. هذا الأسلوب الذي كان بالعصا والجزرة والترهيب والترغيب اعتمده إبستين مع التي اتهمنه باغتصابهن والاتجار بهن، فقد اعتاد الإغداق عليهن بالمال وتحقيق أحلامهن، كما أنه كان يشاركهن مع ماكسويل في نشاطات عائلية كمشاهدة الأفلام والسفر، لكنه على الجانب الآخر اعتاد أيضا إرهابهن، وكان يردد دائما عليهن أن الجميع أصدقاؤه ويدينون له بخدمات، وأن هروبهم والإفصاح عما يدور سيلحقان الضرر بمن تفعل ذلك. كان إبستين يمتلك عديدا من القصور في الولايات الأمريكية، ما يهم منها بجانب بيته في نيويورك هو بيته في فلوريدا في بالم بيتش وجزيرة سانت ليتل جيمس في جزر العذراء التي اشترتها الشركة عام 1998 ليتبين أنه المستثمر الوحيد في هذه الشركة. بعد بلاغ فارمر بنحو 7 سنوات الذي لم يعرف أحد عنه شيئا، وتحديدا عام 2003، أرادت مجلة فانيتي فير الشهيرة نشر موضوع عن جيفري إبستين الذي كان مشهورا كرجل أعمال، لكن لا أحد يعرف أي معلومة إضافية عنه. أرسلت المجلة الصحفية البريطانية فيكي وورد التي كانت حاملا في توأمين وقتها إلى نيويورك للتعرف أكثر إلى حياة إبستين. عرفت وورد بشأن بلاغ فارمر المحفوظ لدى المباحث الفيدرالية، وهو ما أوردته في تقريرها الذي لن ينشر. مرة أخرى يستخدم إبستين أسلوبه المعتاد. سأل وورد في لقاء جمع بينهما أثناء مهمتها عن المستشفى الذي ستضع فيه مولوديها، وقبل أن تجيب أخبرها بأنها لا تحتاج إلى الإجابة، فهو يعرف كل الأطباء في كل المستشفيات. حذفت التفاصيل المتعلقة بأي شيء يدين إبستين بناء على تعليمات مدير وورد على غير رغبتها من دون حتى علمها. في العام نفسه تلقت الشرطة في بالم بيتش بفلوريدا بلاغا من جيران قصر إبستين يفيد بأن كثيرات من الفتيات الصغيرات يترددن على منزل إبستين. الشرطة راقبت المنزل، لكنها اكتشفت أن الفتيات راشدات، وبسؤالهن أفدن بأنهن يؤدين أعمالا مكتبية لإبستين، ولم تهتم الشرطة بأكثر من ذلك، وانتهى الأمر. لكن بعد عامين من ذلك البلاغ عام 2005 تقدمت سيدة ببلاغ إلى شرطة بالم بيتش ضد أحد الأثرياء تقول فيه إنه استدرج ابنة زوجها القاصر إلى قصره واعتدى عليها جنسيا مقابل $300. تواصلت الشرطة مع الفتاة، وبمعرفة التفاصيل علم المحقق أن الثري المقصود هو جيفري إبستين. المحقق الذي تولى القضية جو ريكري كان مخضرما، لذلك شك في أنها ليست الحالة الوحيدة وليست الأولى أيضا، لكنها فقط أول من أبلغ عن الأمر. أبدى ريكري اهتماما شديدا بتفاصيل القضية، خاصة بكيفية تعرف الفتاة إلى إبستين. الفتاة قالت إن إحدى صديقاتها أخبرتها بأنها يمكن أن تحصل على $300 من خلال تدليك رجل متوسط العمر، كما قالت إن الرجل طلب منها إحضار صديقاتها مقابل $200 أو $300 لكل واحدة. تتبع ريكري الأسماء التي سمعها، ومن خلالها اكتشف أن شبكة العلاقات العنكبوتية التي أقامها إبستين في العلن من المشاهير والبارزين تقابلها شبكة موازية في الظل من القاصرات في المدارس الثانوية، أغلبهن من أسر مفككة فقيرة ويحتاجن إلى المال. I thought he should give me. At 15 years old, living in northern Michigan with my mother, stepfather, and grandfather, I had no idea how to respond to a billionaire who had just raped me. I was being asked to quantify in monetary terms what had been taken from me. When I agreed to $5,000, he smiled and wrote a check made out to the college I so desperately wanted to attend and was not sure my parents could afford.
واحدة من ضحايا إبستين وتدعى هالي روبسون قالت إنها وحدها أحضرت له 24 فتاة، هؤلاء أحضرن بالتبعية فتيات أخريات. أثناء التحقيقات شعرت روبسون بأن الشرطة تتعامل معها على أنها متورطة في تجنيد الفتيات، وهكذا استطاع إبستين تشكيل شبكة عملاقة، وبالمثل استطاع أن يورط الجميع ما يضمن له الأمان ومنفذا للهروب عندما يريد. تتبع ريكري هذه الشبكة بصبر وكتمان حتى لا يصل أمر التحقيق إلى إبستين. ريكري وجد أن كل الضحايا كن يروين تقريبا الحكاية ذاتها والتفاصيل نفسها. صديقة لي أخبرتني بأنني يمكنني الحصول على المال فقط بتدليك رجل ثري، وحين تذهب الفتاة إلى قصره وفي غرفة التدليك المعدة خصيصا لهذا الغرض، تبدأ الفتاة تدليك الرجل العاري المستلقي على وجهه الذي سرعان ما يستدير وينزع الغطاء ويطلب منها خلع ملابسها، ثم يبدأ التحرش بها واغتصابها. وفي بعض الأحيان كانت جيلين ماكسويل تشارك في التحرش والاغتصاب في الوقت نفسه مع إبستين. الأمر لم يقتصر على العلاقات الجنسية بين إبستين وماكسويل من جهة وبين الضحايا من جهة أخرى، بل كان يمتد لإرسال الفتيات الصغيرات إلى أصدقائه من رجال المجتمع البارزين، خاصة الأمير أندرو ابن ملكة بريطانيا وقتها إليزابيث وشقيق الملك الحالي تشارلز. استصدرت الشرطة في بالم بيتش أمراً قضائياً بتفتيش قصر إبستين، وهناك اكتشفت الشرطة أسلاكاً لأجهزة حواسب أزيلت حديثاً كان إبستين على علم بها. بدأ إبستين واثقاً للغاية بأنه لن يحدث شيء، وكان الغموض المحيط به ونفوذه الممتد بشبكة علاقات غير محدودة لا تعرف أطرافها يخيف الجميع كالصحافة والضحايا وموظفيه السابقين والحاليين، بل حتى المحققين الذين أجروا معه التحقيق كانوا يخافونه. وصلت القضية إلى مكتب المدعي العام لولاية فلوريدا ألكسندر أكوستا، وهدأت الأمور نسبياً، فاستشعر رئيس شرطة بالم بيتش مايكل رايتر أن القضية تتجه نحو الحفظ، لذلك دفع في خطوة غير عادية بالقضية إلى مكتب التحقيقات الفيدرالية. Mr. Epstein, how long have you been sexually attracted to underage minor females? Objection, harassing, argumentative. Are you kidding? تولي المباحث الفيدرالية للقضية عام 2006 دفعها إلى البحث في الدفاتر القديمة لتكتشف شكوى الأختين فارمر المحفوظة منذ عقد. عام 2006 وجه لإبستين اتهام واحد فقط، الحث على الدعارة، رغم أن شرطة بالم بيتش كانت تنوي مقاضاته بتهمة ممارسة الجنس غير القانوني مع قاصرات. قبضت الشرطة على إبستين لكنه لم يحتجز، فقد خرج بكفالة قدرها $3000 فقط. وبعد عامين من مكتب المباحث الفيدرالية كانت القضية تبدو كأنها لا تتحرك، كما أبعد كل رجال شرطة بالم بيتش عن القضية، إلى أن التقى أكوستا فريق دفاع إبستين. بعد ذلك ألغيت لائحة الاتهام وأوقفت قضية مكتب التحقيقات الفيدرالي. في 30 من يونيو 2008 انتهى الأمر بصفقة تقضي باعتراف إبستين بالذنب مقابل حبسه 18 شهراً في سجن بالم بيتش. بطبيعة الحال لا أحد يعرف كيف كانت التسوية. تولى أكوستا وزارة العمل في فترة رئاسة دونالد ترامب قبل أن يستقيل بعد أن عادت قصة التسوية مع إبستين إلى السطح، ورغم ذلك كان إبستين غاضباً من تلك التسوية وكان يظن أنه يمكنه الحصول على ما هو أفضل من ذلك. دخل إبستين السجن نظرياً فقط، إذ إنه سرعان ما حصل على إطلاق سراح مشروط للعمل، حيث كان يخرج من السجن 12 ساعة لمدة 6 أيام في الأسبوع. وبعد 13 شهراً من أصل 18 خرج إبستين من السجن، لكنه وضع تحت الإقامة الجبرية في قصره ببالم بيتش 12 شهراً، وهو ما لم يلتزم به.
بعد انتهاء الإقامة الجبرية أقام إبستين حفلا في نيويورك حضره كل الناس. يبدو أن إبستين أراد أن يخبر الجميع بأن الأمر انتهى وأن الأمور عادت إلى نصابها. ستعود حياة إبستين إلى طبيعتها بالفعل لسنوات طويلة. في المقابل كان محامو الضحايا يعملون على قضية فيدرالية أخرى للمطالبة بإلغاء اتفاق عدم الملاحقة القانونية الذي حرم موكلاتهم من الشهادة أمام القاضي. كان كل ما ذكر عما يحدث لإبستين في بالم بيتش مجرد الرأس الظاهر لجبل الجليد، فقد كان كل ما يجب إخفاؤه عن الأنظار في ليتل سان جيمس، جزيرته التي كان يطلق عليها ليتل سان جيف، بينما كان يطلق عليها بعض العاملين فيها جزيرة البيدوفيليا. كان إبستين يصطحب القاصرات معه إلى الجزيرة التي أصبحت الملاذ الآمن لما يقارب 3 عقود بطائرته الخاصة، حيث تتوافد كل القوائم التي لم يكن يجب أن يعرف بشأنها أحد الذين أهدى إبستين إلى بعضهم قاصرات، الأمر الذي استمر عقداً بعد خروجه من السجن. صدر قرار المحكمة الفيدرالية عام 2019 الذي أبطل اتفاقية عدم الملاحقة القانونية بين إبستين ووزارة العدل، ما ترتب عليه ليس فقط بحق المدعيات بالوقوف أمام القاضي، بل اتهمت المحكمة إبستين أيضاً بالتآمر لإخفاء الأدلة وتضليل العدالة. Today, we announce the unsealing of sex trafficking charges against Jeffrey Epstein. إبستين الذي كان في باريس لم يكن على علم للمرة الأولى بأن هناك شيئا ما عنه يدور في أروقة المحاكم، إلى أن عاد لأرض الوطن حيث قبضت الشرطة عليه فور وصوله المطار ليحاكم هذه المرة بتهمة الاتجار بالقاصرات. ويبدو أن الأمور خرجت بالفعل عن سيطرة إبستين، ففي اليوم نفسه بعد أن ألقي القبض عليه داهمت المباحث الفيدرالية منزله في نيويورك لتعثر على مئات الصور لقاصرات عاريات وعديد من جوازات السفر المزيفة. تخلى الجميع عن إبستين، فالرئيس ترامب الذي قال عام 2002 إنه يعرفه منذ 15 سنة ووصفه بأن صحبته مليئة بالمتع، عاد ليقول إنه قطع علاقته به منذ 15 عاما وإنه لم يكن يحبه. Well, I knew him like everybody in Palm Beach knew him. I mean, people in Palm Beach knew him. He was a fixture in Palm Beach. I had a falling out with him a long time ago. I don't think I've spoken to him for 15 years. I wasn't a fan. I was not, a long time ago. I'd say maybe 15 years. I was not a fan of his. كلينتون أيضاً قال إنه لم يتحدث إليه منذ 10 سنوات وإنه لم يزر جزيرة سان جيمس. هذه المرة رفضت المحكمة خروج إبستين بكفالة. في 15 من يوليو 2019 ليس معروفاً بالضبط الرقم الذي عرضه فريق دفاع إبستين، لكن الأخبار أشارت إلى أن العرض الأول كان 100 مليون دولار وأنه ربما وصل إلى نصف مليار دولار. للمرة الأخيرة وللأبد أفلت جيفري إبستين من عواقب أفعاله، ففي 8 من أغسطس كتب وصيته حيث نقل ثروته التي تبلغ 577 مليون دولار إلى صندوق ائتماني في جزر فرجينيا ليحرم ضحاياه من الحصول على التعويضات. في 10 من أغسطس 2019 عثر عليه منتحرا بزنزانته في سجن منهاتن الفيدرالي حيث شنق نفسه. سقطت الدعوى ضد إبستين بوفاته، ولن تتمكن المدعيات من إثبات صحة ادعاءاتهن، ولن يدان إبستين بتهم الاتجار بالقاصرات واغتصابهن، التهم التي أدينت بها خليلته غيلين ماكسويل. Today was a towering day for justice. As we saw, Ghislaine Maxwell was sentenced to 20 years in prison for the crimes she committed against these survivors and so many others. فعقب موته المفاجئ أعلن أخوه مارك إبستين أنه لا يصدق تلك الرواية وأن جيفري قتل. تقرير الطبيب الشرعي الذي شرح الجثة قال إن جيفري انتحر، لكن بعض الإصابات المسجلة في التقرير تدعم وجهة النظر الأخرى، لأن جيفري إبستين لن يجيب عن هذا السؤال.